هذا الملتقى الدولي لأساسي هو منظم من طرف وزارة الصحة والحماية الاجتماعية ومؤسسة محمد السادس للعلوم والصحة. هذا المنتدى هو مهم لأن غادي يبين بأن الرقمنة والتكنولوجيا الجديدة والابتكار اليوم غادي يساهموا في تحسين الخدمات الصحية للمواطنين والولوج الخدمات الصحية بواحد السرعة جديدة، واحد التشخيص متبكر هو أساسي باش نقلصوا من الخطورة ديال الأمراض مزمنة، وطبعا غادي يمكننا حتى نقلصوا من الاستشفاء باش المرضى يمكن لهم يكون خدمات صحية لا على بعد بحال دابا بال télédiagnostic او بال télémédecine، وثانيا باش حتى هذا التشخيص متبكر غادي يمكن يقلص من الخطورة ديال الامراض وحتى من التكلفة اللي تتجعل بان بعض المرات هذه الامراض المزمنة تتقل بزاف على المواطن. اذا اليوم باتفاقيه وبتعاون مع وزارات الصحة والحماية الاجتماعية ولكن جميع القطاعات حتى القطاع الخاص غادي نبينوا بان المغرب عاوتاني مشى في واحد المستوى اخر اللي هو تحسين الخدمات الصحية باستعمال التكنولوجيا الجديدة وطبعا حتى الرقمنه.